انا شاد الروبينيات، انا نهضر الصريح franche، بينا عندي في المجلس ما كاينش الرشوه، ما كاينش ناكل هنا ناكل هنا، كلشي شادو. والناس اللي كانوا معايا كانوا عوالين يمكن على شي حاجة اللي ماشي هي ديالي، حيت كانوا كيسمعوا المجلس راه دار المستقبل، المجلس الاول راه داروا الفيرمات، داروا الديور، داروا كل شيء. ودابا ملي جيت انا ما كاين والو، غير الفلوس ديال الانتخابات ما دخلناهمش. Bien sûr يقول لك اش غنديروا مع السيد هذا، مع السيد ما معاش الماكله، هي شنو غنديروا؟ غنحاربوا حتى يمشي بحاله ويطلع له الدم ويحط الاستقالة ديالو، او غنشوفوا كي غنديروا غنحيدوا من تما. Mais انا ما غنمشيش بحالي وغنبقى معاهم حتى الاخر وغنبقى بوحدي. صحيح. هادشي الحمار، واش واحد ما كيصوتش على السبيطار باش نقادوا السبيطار ديال ايموزار؟